وضع الأطفال. بيروت راحت، بيروت راح، لبنان راحوا شبابنا، راحوا اولادنا. الله يعيننا على هالبلد. شعب جاع، دولار 7.5، لوين ماخذين البلد؟ الشعب اللبناني العظيم مات الجوع، شباب ناطرين. أنا كشاب لبناني هلا لازم أكون عم بعيش أجمل أيام حياتي، عم بعيش أتعس أيام حياتي. لا شغل، لا وظيفة، سيارة ما فيي اشتري، بيت ما فيي اشتري. خيي ما معنا ناكل، عم بقول لك فوت شنطة ما معها 10000 ليرة، ما بجبتها ولا أمي ولا بيي. بنزين السيارة ما معي عبي، قسما بالله بنزين ما معي عبي. سكر لي ازاز please. أنا خيي توفى، دفنته محمد نور دوغان، الله يرحمه، دفنته. عنده توم بنات عمرهم 9 سنين. بنته بتقول لي عمي وين بيي؟ شو بلا وين بيك؟ شو بلا؟ بقول له وينه؟ بقول له مات، مات، بقول له مات. لا اله الا الله محمد رسول الله. هيدا اكثر شيء بقوله، محروق، مخلوق، تمام. دفنت خيي، انا دفنته بخيي. يسقط يسقط خط العبر، نحن الشعب الخط الأحمر. إذا هيدا الشعب انتفض يا وزراء يا سياسيين يا رئيس جمهورية يا مجلس نواب، إذا هيدا الشعب انتفض لا أنت ولا بلدك ولا العراق ولا سوريا بيهديه.